إبلاغ النائب العام عما حدث في الملاعب ما بين الأرجنتين وبوليفيا وكوستاريكا وكولومبيا. كل التحية لكم أعزائي المشاهدين. كابتن حلمي عايز تقول حاجة؟ لا. كل التحية لكم أعزائي المشاهدين. هترككم مع أفراح النادي الأهلي، مع لقاءاته، مع سعادته، مع احتفالاته بالفوز ببطولة الدوري العام، ولما لا وهو النادي الذي يمتاز بالقيم والمبادئ والأخلاق والانضباط. كل التهنئة للنادي الأهلي، وأتمنى الموسم المقبل يكون أفضل على الأقل من الناحية السلوكية والفنية. لكم التحية وتصبحوا على ألف خير. خد اللعيبة دي نجومية. مشاعر بكل تاكيد فوزكم ببطوله الدوري يا كابتن وائل، يعني عايز اعرف شعورك ايه في اللحظه دي؟ يعني سعيد جدا طبعا لفرحه الناس دي كلها، بطوله صعبه جدا وجت بعد مجهود نستحقه الحمد لله. الحمد لله طبعا انا بحمد ربنا وتوفيق من عند ربنا. احنا خدنا الدوري، كان الدوري صعب السنه دي، الحمد لله احنا خدنا الدوري السنه دي. يعني انا بهدي الدوري ده للجمهور اللي ورا دوت، تعب معانا السنه دي جدا، يستحق اللي هو يفوز بالبطوله الحمد لله، وربنا كرمنا الحمد لله اللي احنا فرحناه. كابتن احمد البطوله مختلفه السنه دي. البطوله صعبه، بننافس فرقه الزمالك من اول الموسم لغايه دلوقتي. الحمد لله ربنا كرمنا وكان في توفيق من عند ربنا وخدنا الدوري الحمد لله. سابع بطوله على التوالي الحمد لله، بهديها لجماهيرنا ومجلس ادارتنا ولاعيبتنا وجهازنا وعمال غرف الملابس وكل الناس على زي كابتن لطيف زمان. كانت البطوله صعبه السنه دي، 3 اجهزه فنيه بتتغير على النادي الاهلي. بطوله كانت جماهير النادي الاهلي حبها قوي، لان حصل فيها كلام ورغي وتقليل من شأن النادي الاهلي الكبير العظيم، لكن الحمد لله احنا بنهديها النهارده لجماهيرنا ولكل حد قلل من ان احنا ممكن ناخد البطوله. ثقه كبيره قوي لمستر مانو جوزيليا ان هو دفعني في اول الماتش، ان شاء الله بشارك بصفه اساسيه وبهدي الدوري والله الجمهور الاهلي. الجمهور الاهلي واقف معايا من اول الدوري لاخر الدوري، وان شاء الله اشارك بصفه اساسيه بعد كده. رامي دي اول بطوله مع النادي الاهلي، شعورك ايه؟ احساسك ايه؟ ده حافز كبير ليا ان شاء الله ان الناشئ لما يطلع وياخد اول بطوله ده يتعود على البطولات بعد كده ويحاول يفرح جمهور النادي الاهلي ده. بقى 7 بطولة على التوالي، انجاز كبير جدا، اللعيبه ما شاء الله عند حسن الظن. انا برضو لازم اشدد يعني اعيد تاني، احنا بنبارك للكابتن حسام بدري، الكابتن هادي خشب، الجهاز اللي هو بدا الموسم، لان بذلوا مجهود كبير جدا ومجهود ناجح، وايضا الكابتن زيزو عمل مرحله انتقاليه ناجحه جدا، وبرضو لمستر مانويل والجهاز المعاون كله بالكامل. وببارك للاعيبه النادي الاهلي اللي بذلوا مجهود كبير، ومجلس اداره النادي الاهلي، الجمهور العظيم اللي كان ورا الفرقه على طول الموسم، موسم طويل وشاق نتيجه الظروف اللي مرت فيه. بطوله الدوري انت عارف احنا كنا متاخرين واشتغلنا، يعني اشتغلنا ما اتكلمناش كتير، ما رغيناش، اشتغلنا وعشان نعرف ازاي ان احنا نقرب لبنار. الحمد لله دلوقتي النهارده بنخلص الدوري فريق مريح. قلت لك لكل فرقه هارد، الزمالك، الاسماعيلي، اتحاد الشرطه مصر المقاصه، لكل الفرق اللي اشتغلت بشرف لحد الاسبوع قبل الاخير. ويعني حال الكوره فرقه بتفوز وفرقه بتخسر.